السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم غادي نحضر معكم العدس بطريقة بسيطة، ولكن المذاق ديالو كيجي رائع. العدس من الاكلات اللي كنعشقوها بزاف ديال الناس، خصوصا في الايام البارده، لانه علاش فيه فيتامينات بزاف. قلت لكم البنات خصوصا في الايام البارده، لانه كيشبع صحي وسهل في التحضير. قبل ما نبدا بغيت نعرفكم ان كل واحد عنده الطريقة ديالو، واليوم غادي نشارك معكم الطريقة اللي كنوجد بها انا في الدار. اول حاجة نغسل العدس، هادشي تنقية مزيان وكنشوف الا فيه شي حجر ولا شي حاجة. كنغسل العدس مزيان بالماء حتى ينقى، ومن اي شوائب تكون فيه شي حاجة. هاد الخطوة مهمة باش يكون الطبق نظيف وطعمه زوين. من بعد كنحط العدس في الطنجره ونضيف الماء الكمية بعد ما كنغسلو مزيان. ديك الساعة بلا ما نقطع كاع البصله، بلا ما ندير البصله، كناخذ غير مطيشه والتوابل. التوابل راه غادي تشوفوا شنو درت فيه. راه درت فيه سكينجبير، خرقوم، الابزار، كندير فيه حتى شوية تحميره. ولكن راه السر هو توازن بين المكونات. وكنضيف شوية الملحة. من بعد غادي ندير هنا القزبر هو الاول. غناخذ القزبر، نكرت واحد شوية من الطاسه، هنا غادي ندير هاد الكمية كافيه. كيجي زوين القزبر سميتو، كيعطي واحد المذاق يا سلام. من بعد غادي نقطع هاد الفاص ديال الثوم، نقطعو مزيان، وغادي نستعملو الثوميات اللي راه كتعطي واحد المذاق يا سلام. هنا غادي نقطعها. من بعد غادي ندير الملح، كنضيف شوية الملح، سكينجبير، غادي نزيد شوية الابزار، هنا غادي ندير شوية الخرقوم، صافي. هنا من بعد كندير الكنوره ديال البكري ولا كنوره ديال، هنا كتعطي واحد المذاق زوين. غادي نزيد واحد شوية ديال التحميره، صافي. هنايا غادي نزيد واحد شوية ديال الخرقوم الصفر، كيعطي واحد اللون زوين. صافي غادي نشد هذيك المطيشه هي غادي نقردها. انا راه درت شوية ديال القديد كيجي يا سلام في العدس، كيعطي واحد المذاق زوين. صافي هنا غادي نقرد غير واحد الزيت ديال المطيشه نستعملو. هانتوما كيف كتشوفوا. صافي. ويا البنات، هنا كنقرد هاد المطيشه هادي مزيان. نقردها طريفات صغار. نقردها مزيان. هادي كتخطر داك العدس، كتخطر وكتعطيه واحد مذاق زوين. تعطي واحد المذاق رائع. صافي، هنا كملت سميتو. انا غادي نزيد غير الماء باش نردو يطيب. العدس راه كيبغي ما كثير شوية، لحقاش هو كيشرب، كيبغي يطيب مزيان. صافي، هنا زدت واحد القدر ديال الماء. صافي، هنا غادي نسد الكوكوط نزيرها مزيان. ايوا ردها طيب فوق البوطه. انا غادي نشعل البوطه، غادي نردها طيب. صافي، منين كنردها كطيب هنايا الشكل ديالو منين كيطيب، خليته انا تا وكح مزيان من الاول. صافي، كيعطي واحد المذاق زوين. قولوا لي كيف جاكم، خلوا لي الراي ديالكم في التعاليق، ونتمنى منكم تخلوا لي واحد المتابعة. ايوا قولوا لي البنات كيفاش جاكم العدس ديالي، خلوا لي شي commentaire زوين، خلوا لي معكم شي j'aime، وشجعوني عافاكم بشي متابعه.